الشاعر المبدع الكبير جواد الحمراني، نستقبله بالصلاة على محمد وآل محمد. أخوة الحضور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محتاجينك سيد محمد، محتاجينك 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 محتاجينك، محتاجك هالمذهب ساعة ساعة وحكاية تعدلنا شراعة. هبت ريح الدنيا الحمراء وكل واحد محتار بجمرة، خاف يرد بسمار الزهرة ويرجع شمر الراس حسينك. محتاجينك سيد محمد. القصيدة الحبني واللي يكره سوى، الحبني واللي يكره سوى، شو يحسبها خلي يحسبها، حكاية ما تنضم بعد لازم انسان يذبها، حكاية ما تنضم بعد لازم انسان يذبها. قالوا علي مات، قالوا علي مات وبعد ما خضرت عصاته، وقالوا تمر كم سنة وهم تنس حكاياته، شو خلصينا 16 كل يوم تكبر ذاته، وكل المعارك والنصر والقادة من ترباته، وبس ولده تقود الحشد واحلف لك بشاربها، سبحة وعلى ايد الصدر ما حد قبل حاسبها. الحبل يكره سوء وحكاية ما تنضم بعد لازم انسان يذبها، لما انتبع قلب الصدر ودمن مآسي بحبه، داس القزازه بحرثته وشاف المرار بدربه، اعلنت سلم السالمه واصبحت حرب الحربة، ولازم يدوس بجثة الراية طريقه يخربه. روحي اذا حبت تهد وتطيح قبل الحبهه، مسودنه وللمغتسل ما ينخلع صاحبها. قلبانا من حب الصدر وامتلت بيه الريه، خلاني على الباطن ملك واعبر هوى الصوفية، خلاني اسولف وحدي اشبيه مدري اشبيه، سواني جن ابيض ثلج والعب على البعثيه، خلاني اسولف وحدي اشبيه مدري اشبيه، خلاني اسولف وحدي اشبيه مدري اشبيه، سواني جن ابيض ثلج والعب على البعثيه، ووقف على الفرقة العصر وانعل ابو الحزبها، لابد تعفلق من وقت لا بالرقص عالجبهه. خلانا فك لغز الهوى، لغز الهوى خلانا فك، خلانا فك لغز الهوى وشفرة المهد قراها، وفتح عمى قلوب الصفت والما صفت عراها، نزل نجمته من الصبح مبلله وشراها، يبست ركعتين ونوى يستشهد وصلاها، نزل نجمته من الصبح مبلله وشراها، يبست ركعتين ونوى يستشهد وصلاها، وبالكتف الايمن للسماء رتبة شرف ركبها، وسجل عليها كم اسم والشيعة ما منتبه، ما منتبه، سجل عليها كم اسم. ربانا كف على الوفا، على الوفا ووزع ضميره بنصنا، فتوى وشجاعة وايد واحد بواحد رسمه، سوانا محبس يمته والجمعة شذرة فصنه، يقول موتوا نموت له ويأشر ويخبصنا، ونسكت سكوت المقبرة بالكوفة من يطبها ومن ترخى. ربانا كفه على الوفا ووزع ضميره بنصنا، فتوى وشجاعة وايدبو واحد بواحد رسمه، سوانا محبس يمته والجمعة شذرة فصنه، يقول موتوا نموت له ويأشر ويخبصنا، ونسكت سكوت المقبرة بالكوفة من يطبها ومن ترخى همتنا، وعلي بكلمة حبيبي يطبها، من ترخى همتنا وعلي بكلمة حبيبي يطبها. ما أدري شنو بصايته، شنو بصايته، وبالعصة شنو مخليه، وزع ولاته على المدن وبكيفه صار يولي، وجاءت إليه طائعة والما اجت ختولي، شي يقدم اللات وهبل يصلي ما لو ما يصلي، شي يقدم اللات وهبل. الله واجا اللي تستحق شربها سمكة ولقاها مزوهر، ما ادري ايش حكى وطيبها. سمكة سمكة ولقاها مزوهرة، ما ادري ايش حكى وطيبها. يا صدر، يا صدر، يا جف الامل، يا جف الامل، يا صدر، يا جف الامل اللي غرق بهمومه، فضلك مثل فضل الهوى طبع الرئة المسمومه. في من يجازيك الذي ما يملك الا هدومه؟ دنيانا كانت يا صدر لما كنت معصومه، وارواحنا تحسك كنت بعيونك تراقبها، وببيوتنا تطب من وقت خاف الحرام يطبها. والله يا صدر، يا جف الامل للي غرق بهمومه، فضلك مثل فضل الهوى على الطبع الرئة المسمومه. عفوا، يا صدر، يا جف الامل للي غرق بهمومه، فضلك مثل فضل الهوى الطبع الرئة المسمومه. بمن يجازيك الذي ما يملك الا هدومه؟ دنيانا كانت يا صدر لما كنت معصومه، وارواحنا تحسك كنت بعيونك تراقبها، وببيوتنا تطب من وقت خاف الحرام يطبها. يا روحي، يا روحي، قولي من الصدر هم الله خالق طينه. يا روحي، يا ناس، قولوا من الصدر هم الله خالق طينه، وابيض مثل ثلج الصدر يا سيد تعرفينه. شفت على كتفه بمشيته شلون الفراش يعينه؟ شفتي؟ يا روحي، قول من الصدر هم الله خالق طينه، وابيض مثل وجه الصدر يا سيد تعرفينه. شفت على مشيه، شفت على كتفه بمشيته شلون الفراش يعينه؟ من يمشي تقلب مشيته، برجليه ما جاوينه، بس كانت الجنة تحت رجليه ويجربها ويشوف وين بيادها بجثمه الشريفة يصبها. يا روحي، يا روحي، قولي من الصدر هم الله خالق طينه، وابيض مثل ثلج الصدر يا سيد تعرفينه. شفتي على كتفه بمشيته شلون الفراش يعينه؟ من يمشي تقلب مشيته، تقلب مشيته، برجليه ما جاوينه، بس كانت الجنة تحت رجليه ويجربها ويشوف وين بيادها بجدمه الشريفة يصبها. حكي المعاجز كان كذب لما قبل نسمعها، اي كذب. حكي المعاجز كان كذب لما قبل نسمعها، وكانهن سوالف مال ابو والبطون ما شبعها، بلكت تنام على التعب لما حكي يرضعها. كانهن سوالف مال ابو البطون ما شبعها، بلكت تنام على التعب لما حكي يرضعها. بس معجزة هاي السماء والصدر من قنعها، ما تفطر بجمعة ورضت، من هو الذي كذبها؟ ابن الذي رد الشمس منين تعرضها؟ منين ابن الذي رد الشمس منين جا طالبها؟ اللي يعتقد يطلع نبي بعد الصدر متوهم. اللي يعتقد يطلع نبي بعد الصدر متوهم. راحت وياه البركة وظلت الناس تهدم. انا ضقت بيد العسل، معقولة ردا للسم؟ ناس تسب دين بأمس واليوم بهن الشتيم. ليه هسه اسمك يا صدر لما يجي كهربها، وتقول تيزاب وجمر ذيك السنة مشربها؟ والله ليه هسه اسمك يا صدر لما يجي كهربها، وتقول تيزاب وجمر ذيك السنة مشربها؟ سبوا صلاتك يا صدر وانتقموا من القبلة، من شافوا وياك الخضر وإدريس كبر قبله. سبوا صلاتك يا صدر وانتقموا من القبلة، من شافوا وياك الخضر وإدريس كبر قبله. والحبك معيد أصبحوا وسبوا جرف ما يهله. الحبك معيد أصبحوا وسبوا جرف ما يهله. كل هذا لعيونك صفر من قبله قمنا نقبله، وخيطنا فدق المادرة الموسوعة من كاتبها، والحوزة منه بالعطش والحرز مشربها. قالوا علي ماتوا بعد ما خضرت عصاته، وقالوا تمر كم سنة وهم تنس حكاياته. شو خلصينا 16، كل يوم كل يوم تكبر ذاته، وكل المعارك والنصر والقادة من ترباته. وبس ودك تقود الحشد واحلف لك بشاربها، سبحوا على ايد الصدر ما حد. قبل حاسبها ايش قد رقم تحت الصفر. اصبح رصيد مروته كان سيفه على الولي ويدعو الحكومة بموته، وايده الكسيحه ويا البعث تنقل خشب تابوته. ايش قد رقم تحت الصفر؟ اصبح رصيد مروته الكان سيفه على الولي ويدعو الحكومة بموته، وايده الكسيحه ويا البعث تنقل خشب تابوته. صاح الصدر باطل باطل، صاح الصدر باطل لحد ما الله شقق صوته. صاح الصدر باطل لحد ما الله شقق صوته. ربك العادل كل من هاي الصلاة ناصبها، طيح الحظ والبخت من عنده قد ما سبها. نفس الوجوه الكالحة، نفس الوجوه الكالحة المنهم يضيج الخاطر، قالوا عميل على الحسن والصدر قالوا كافر. نفس الوجوه الكالحة اللي منهم يضيج الخاطر، قالوا عميل على الحسن والصدر قالوا كافر. لا دفع بيهم لا نفع، حدوة فرس لا حافر. يالمستهين بنص نبي وتبايع المتآمر، قل المشت ويا الصدر شيطانك اش حاسبها، والجمعة بي من أبدتك يل بعدك محاربها. ألقت عصاها واستقر، ألقت عصاها واستقر دارك بموت السيد، ورديت ما همك بعد بين الحكومة تصيد. ألقت عصاها واستقر، استقر دارك بموت السيد، ورديت ما همك بعد بين الحكومة تصيد. بثالث أبونا وتحتفل وب40 تعين، مات الصدر إي واندفن نامت عيونك جيد. بس الصدر لله وعلي قال النفس واهبها، والمهدي كاتب سيرتك، سيرتك من كاتبها. دقت الفقرة من الصبح يا صدر باب ترابك، دقوا ايديهم ايديهم ورمت ما حد فتح ابوابه. دقت الفقرة من الصبح يا صدر باب ترابك، دقوا ايديهم ورمت ما حد فتح ابوابك. ما ردنا من الكورشه ومنت الكورشه، وما ردنا منت الكورشه والسمنه وعلى حسابك. زحمة على خشم المحترم واحد يقول له جابك، وزحمه بسفينتكم هدد ياهو يجي ويركبها. شجرة شرف بيت الصدر ما ينصعد منكبها. زحمة زحمة بسفينتكم هدد ياهو يجي ويركبها. عفا شجرة شرف بيت الصدر ما ينصعد منكبها. شجرة شرف بيت الصدر دم حيدر الساقيها، عاليها كبراس السما وطق بالشمس ناصيها. يا هو بينك بربخت ويريد يندق بيها، اشعيط ومعيط الصفر والجاي من تاليها. بس لا نسوا كف الصدر يا دولة قص شاربها، وحشد عليها القل هو وبهالأتم حاربها. كون الصدر يرجع غدا، اي والله كون الصدر يرجع غدا، يعلن اسماء الخانوا ويفرز بديه الكذبوا والاخلصوا والعانوا. وياهم من لان الصخر تحت الضغط ما لانوا، وياهم ادنى من الغجر اصبحوا لا بل كانوا. محتار محتار باخلاق البعض من يصرف قالبها، ربه بصلاته قد غجر بس هاي ما ادبها. كون الصدر يرجع غدا غدا، يعلن اسماء الخانة ويفرز بديه الكذبوا والاخلصوا والعانوا. وياهم من لان الصخر تحت الضغط ما لانوا، وياهم ادنى من الغجر اصبحوا لا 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 بل كانوا. محتار باخلاق البعض من يا صنف قابلها، محتار باخلاق البعض من يا صنف قالبها. ربه بصلاته ايش قد غجر بس هاي ما ادبها. الاف باسم الكورشت، آلاف باسم الكورشة وس. اسكت بعد يا لساني، اسكت يا قلبي المتهم، شعليك انت بثاني، شعليك ما اسكت وروح الصدر والزلمه يتحداني. خيرهم اتحدى وعلي لو يندل البراني، لو وصل من كان النجف بس الاسود الطبها، لو شاف ربع المعركة بالمحسن وجربها، لو شاف ربع المعركة بالمحسن وجربها. ولا يقول انا ابن الصدر لو يحلف بشيباته، لا يقول انا من الصدر لو يحلف بشيباته. كل من توضب ما يسحت وبجيبه حط مالاته، ولا يهتم. السنة الخمسية خافن فاته، جفوفك التقني الكذب يا راس ممزيناته، راس الصلال مشوهة وكل دوني قام يسبها، لو راس اموال الخلق البلغصب سالبها، يا راس ممزيناته. ولا يحلف بشيب الولي، لا يحلف بشيب الولي الرقنا وقيد اخلاقه، وما يوم عن فوق البشر دم اي شهيد العاقه، وشيطانه شد عينه وعلى درب المهالك ساقه، ماكو عذر يم الصدر والقبر ما يتشاقه، والطلقه لو تاهت بعد ما تدري ياهو بعبها، وما تدري تاخذ يا اسم لو فارقت صاحبها. ولا يقول انا ابن الصدر لو ينتمي المشروعة، الورم غروره ويعتقد هالناس مو موضوعه، ولازم نجومه وحتى لا ينقرض صنفه ونوعه، ويشوف نفسه من السماء قطعه وغلط مشلوعه. اللي يسمعني خليه ينتبه، كلمة كلمة على اذنه يصبها، سل الغرور المنتشر يا ما امم خربها، سل الغرور المنتشر يا ما امم خربها. والسلام عليكم.